بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي عافاني مما ابتلاك به وفضلني على كثير ممن خلقنا تفضيلا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي عافاني مما ابتلاك به وفضلني على كثير ممن خلقنا تفضيلا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي عافاني مما ابتلاك به وفضلني على كثير ممن خلقنا تفضيلا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي عافاني مما ابتلاك به وفضلني على كثير ممن خلقنا تفضيلا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي عافاني مما ابتلاك به وفضلني على كثير ممن خلقنا تفضيلا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي عافاني مما ابتلاك به وفضلني على كثير ممن خلقنا تفضيلا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي عافاني مما ابتلاك به وفضلني على كثير ممن خلقنا تفضيلا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي عافاني مما ابتلاك به وفضلني على كثير ممن خلقنا تفضيلا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي عافاني مما ابتلاك به وفضلني على كثير ممن خلقنا تفضيلا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي عافاني مما ابتلاك به وفضلني على كثير ممن خلقنا تفضيلا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي عافاني مما ابتلاك به وفضلني على كثير ممن خلقنا تفضيلا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي عافاني مما ابتلاك به وفضلني على كثير ممن خلقنا تفضيلا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي عافاني مما ابتلاك به وفضلني على كثير ممن خلقنا تفضيلا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي عافاني مما ابتلاك به وفضلني على كثير ممن خلقنا تفضيلا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي عافاني مما ابتلاك به وفضلني على كثير ممن خلقنا تفضيلا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي عافاني مما ابتلاك به وفضلني على كثير ممن خلقنا تفضيلا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي عافاني مما ابتلاك به وفضلني على كثير ممن خلقنا تفضيلا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي عافاني مما ابتلاك به وفضلني على كثير ممن خلقنا
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي عافاني مما ابتلاك به وفضلني على كثير ممن خلقنا تفضيلا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي عافاني مما ابتلاك به وفضلني على كثير ممن خلقنا تفضيلا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد